السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة من برنامج سبيشال كار. احنا ببرنامج سبيشال كار بنجيب اي سيارة سبيشال، اي شيء بيمشي على 4 عجلات وطلوع، ما بنقصر معكم ان شاء الله. ليس حكرا على 1000 حصان و900 حصان و800 حصان. نجمة اليوم جي ام سي سيارة بتعديل احترافي لعالم الاوف رودينج. قبل ما نبلش حلقتنا لا تنسى تعمل اشتراك لقناة عرب جي تي اذا مو عامل، وفعل الجرس مشان تكون من اول المشاهدين. بسم الله نبدأ، هيا بنا يلا. قبل ما نبلش حلقتنا أعطونا تقييمكم للسيارة من 100. من وين بدي أبلش أشرح لكم عن التعديل والتزويد المشغول على هذا البيك اب؟ ما شاء الله شغل علمي، شغل احترافي، كل قطع أصلية إبداعية. خلينا نبلش بالبادي كت تاع هذا السيارة المعادي. الجنحان الأمامية تاعت السيارة والخلفية منفخين بادي كت تفصيل حديد. راح تقولوا لي اوه الحديد بزيد من وزنه، لو يتم استخدام الفيبر كان احسن. الميزه اللي صارت زاد الوزن تاعه لانهم الجنحان الاماميه والخلفيه حديد، فلذلك البالانس تاعه احنا كلياتنا بنعرف انه دائما اغلب الوزن بمقدمه البيك اب، بالخلف بيكون وزنه خفيف جدا. فلما زاد الوزن وراه صار البالانس تاعه شوي احسن، وبالذات انه مثلا انت بتسوي قفزات، هاي الامور ممكن اي شيء يعني الضربه الفيبر يتكسر ينضرب يتدمر. الحديد بيستحمل اكثر. الصادم الامامي تفصيل، الصادم الخلفي ايضا تفصيل. الصادم الامامي مشبوك على عمود، هذا العمود في قطعه راكبه بتمسك هذا العمود وراكبه على شاسي السياره. بحالة لا قدر الله صار في حادث بالسيارة هاد من مقدمته، شو بصير؟ كل الضربة راح يمتص هاي القطعة الماسكة العمود على الشاسي، وهناك بصير يعني هاي القطعة أصلية تستحمل الضربة. لا سمح الله أجت الضربة تتكسر هاي القطعة، ولكن ما بنأذي الشاسي لحد معين، مش تكون كارثة ضارب السيارة على سرعة 200 وتقول لي الشاسي لازم يكون سليم. فهاي ميزة أيضا إنه شغل علمي صار على السيارة. وبالنسبة للتزويدات تاعت السيارة موجود في كاسحة في مقدمة السيارة لحماية السيارة بحالة أنت دخلت اوف رودينج، ضربت السيارة بقص مشان تحمي الجير بوكس والمحرك من الأسفل. الوحش اللي معنا لليوم عليه شايفين كمية كشافات مهولة، بالأمام بالأسفل على غطاء المحرك، موجود بالخلف، كله كشافات ريجت أمريكي أصلي، مو من جماعة سوق الصين يعني حاطط لك كشاف 10 درهم وبقول لك والله هذا الكشاف بضوي. شايفين هون كل الأزرار موجودة، انت بتفعل الأزرار زي ما بدك الكشافات التحت اللي فوق، كل هاي الأمور. هلا بالنسبة للأضوية الخلفية الكشافات LED في زر لهم، في زر اسمه تشيسنج. شو يعني؟ لما أنا أفعله مثلا على غروب الشمس، احنا بنسوي اوف رودينج طالعين سيارات ورا بعض، فأول ما أفعله بصير يضوي ضوء بشكل كتير قوي، كيف سيارات الشرطة تعطي زي لوحات فلاشنج هيك. فانت مثلا احنا بنمشي اكثر من واحد ورا بعض، او انا لا سمح الله مقطوع، فلما اسوي هاي العمليه بجذب الانتباه بطريقه كثير قويه. السياره عليها جنوط ميثود 17 انش، جنوط معدله، جنوط قويه خفيفه الوزن، واكبر ميزه لها انه عليهم لوك. هلا كلياتنا بنعرف انت لما تيجي تدخل على الصحراء والبر شو بدك تساوي؟ بدك تنسم التواير. شو يعني تنسم التواير؟ بدك تقلل من ضغط الهواء الموجود بالاطارات مشان يصير اداء السياره افضل بالبر. لما انت تدخل باطارات فل شو بصير؟ راح تعلق مهما تكون قوه السياره، لانه انت كميه الهواء كثير كبيره جوا العجل، وراح تصير السياره جدا عنيفه، فانت يعني كانك حاط مصات صدمات سوبر هارد، فيعني انت ما راح تستحمل، اسوأ من اي سياره رالي يعني، وراح تعلق. فانت بتنزل ضغط الاطارات مشان السياره تصير تمشي بالبر، ما عندك مشاكل. هلا هدول الجنوط المعدله عليهم خاصيه اللوك، بحاله انت نزلت الهواء على الاخر بالاطارات اقل شيء بصير شو؟ انت اجت على قص قوي زاحت السياره، الاطار بيطلع عن الجنط، هاي بتصير مشكله. هدول الجنوط عليهم خاصية اللوك، انه هم بيمسكوا الاطار وبيمنعوه انه يطلع عن الجنط، فمهما كان ضغط الاطار واطي ما راح يطلع العجل عن الجنط، فبضله مشبوك وماسك. هاي خاصية جدا قوية. الاطارات تحت السيارة ايضا مزودة ومعدلة BF جودريتش، هدول من اقوى الاطارات في عالم الاوف رودينج.
سيارات الرالي كلياتهم بيستخدموهم. خلينا ندخل على الجزء الميكانيكي تاع السيارة. هلا السيارة شو المحرك تاعها؟ السيارة عليها محرك V8 8 سلندر، سعة 5300 سي سي، تنفس طبيعي، ما في سوبر تشارج، ما في تيربو. السيارة عليها فلتر هواء معدل، السيارة الهيدرز تاعها وكالة، السيارة عليها كل فلاتر ودبات البيئة موجودة. بعدين بصير الاكزوست ستريت بايب 3 انش، انه مشان يعطيك شوية صوت وهدير محرك. صوت السيارة اذا انت بتمشي شوي شوي زي ما احنا هلا ماشيين طبيعي جميل، مش مزعج نهائيا. بدك تدوس بيطلع لك صوت، يعني هاي دوسة في صوت نغم، انه والله جميل صوت السيارة. شو صار في تعديلات على المحرك؟ في سوفت وير على الكمبيوتر مشان يحسن من الاحتراق، يصير وضعه احسن ويزيد شوي قوة. هذا السوفت وير معمول انه يكون يعني يزيد هورس باور، ولكن سيف سوفت وير، بامكانهم يزيدوا قوة السيارة اكثر ولكن هو سيف. وفي سوفت وير للجير بوكس مشان يحسن من الاداء، يكون شوي هيفي ديوتي اقوى. السيارة اغلب وقتها صاحبها انه يعني بحبها تكون استخدام للاوف رودينج، فلذلك كل اهتمامه انه يكون اوف رودينج بحت. فالسيارة مبنية بالاساس تكون عايشة بالصحراء. من اهم التعديلات اللي صارت على السيارة عليها بهكة الميد ترافل. شو هذا الكت؟ هلا كلياتنا بنعرف انه في مصات الصدمات وهيئة التعليق تاعت السيارة الامامية، العمدان العلوية والسفلية بالبهكت بيكونوا معدلين، اخف واصلب. واهم ميزة انه بيكون الاكسلات الاماميه والخلفيه بيكونوا اكستندد، بيكونوا اقوى، وبنفس الوقت انه اطول. شو يعني الاكسلات؟ معلش احنا المحترفين ما يزعلوا منا، احنا بنشرح المصطلحات لانه اي واحد مرات الشباب بيسالوني. هاي المعلومات صغيره وان شاء الله الكل بيستفيد، اي واحد مو عارفها. الاكسلات اللي هم العمدان المشبوكين على الجير بوكس والديفرنشال، ومنهم من خلال الجير بوكس والدوره تاعته بتحركوا الاكسلات. سواء كان درايف الاكسلات بتلف للامام فالعجل بصير يلف للامام، بحط ريفيرس بصير الاكسل يلف للخلف، ترجع السياره للخلف. فوصلت الفكره؟ هلا بعالم التعديل في ناس بركبوا قطعه اسمها سبيسر، اللي هي بتركب عند الجنط، بتخلي الجنط يطلع لبرا شوي. ما بحط الاكسلات اللي حكيت لكم عنهم، المعدلين الاطول الاكستندد. فشو بصير؟ اوكي بصير منظر السياره جميل وهاي الامور، ولكن كاداء والطاقه تاعت السياره كيف تنزل على الشارع ما بتكون 100% صح. ولكن مع الوحش السياره المعنى مع البهكت والاكستندد اكسلز فالوضع 100% صح وما عندك مشاكل. هلا صاروا العجلات طالعين لبرا اكثر، وبنفس الوقت اداء السياره صار احسن. انت بعدت العجلات عن بعض، كل ما تبعد العجلات عن بعض بتحسن اداء السياره، وكل ما بعدت العجلات الاماميه والخلفيه بعدوا عن بعض بكون اداء السياره صعب تعلق. فهاي تعتبر ميزه. هلا هاي السياره عليها الميد ترافل. في اللونج ترافل. شو بيختلف اللونج ترافل عن الميد ترافل؟ الفكره الرئيسيه باللونج ترافل بصير في تلحيم على شاسي السياره. اوكي الاكسلات راح يكونوا اكستندد اكثر والعمدان اقوى الباهكت، ولكن اي غلط من الشخص اللي بده يركب لك هذا الكت السياره ترسب بالفحص الفني الدوري اللي بصير من الدوله بالRTA مثلا في الامارات. فانت ما في مزح بهذا المجال. والفكره الرئيسيه باللونج ترافل، انت لشخص مهووس بالبر 24 ساعه بالبر، سياره رالي، فانت اوكي بدك اللونج ترافل. هاي السياره عليها ميد ترافل، فمور ذان انف، يعني انت ما بحاجه اكثر من هيك، لانه انت بتدخل فيها بر زي ما بدك تدخل، ما عندك مشاكل. بدك اوف رودنج على الاخر تحول السياره رالي، روح لونج ترافل، وانت اصلا حولت السياره رالي فما عندك مشاكل بالRTA لانه صارت سياره سباق.
طبعا السسبنشن ليفت كيت 3 انش، فشايفينه مرتفع، وحتى لما تفتح الباب راح تشوف زي دعاميات صلبة انت بتحط رجلك عليها بتنزل، وبنفس الوقت بتساوي حماية انت بحالة الاوف رودنج. ارتفاع السيارة جدا ممتاز، انت بدك تطلع فيها اوف رودنج على الاخر ما عندك مشاكل، رحت المرعب ما عندك مشاكل بهذا الوحش. المرايا تاعت السيارة من أول ما انطلبت السيارة من الوكالة انطلبت بمرايا HD، فشكلهم مختلف الهيفي ديوتي. السيارة عليها مبرد لزيت الجير، تعرفوا دائما بالسيارة لما تدخل اوف رودينج واكشن قوي بيحمى زيت الجير، فبدخل بعمليه اسمها سيفتي مود، فما بتصير السياره بالفول باور تاعها. فمن خلال هاي العمليه مبرد الزيت ببرد زيت الجير، فبتطول جدا العمليه مشان تحمى حراره الجير. هاي تعتبر اشي سيف، وبتعطيك المجد انه انت تستمتع اكثر بالبر. السيارة موجود بالخلف، شايفين هذا الصندوق العملاق، صندوق للعدة، وبنفس الوقت موجود في مكان لعجلين سبير مدروسين بطريقة علمية وين المكان تاعهم مشان يحسنوا البالانس تاع السيارة بالخلف. لأنه حكينا ببداية الحلقة إنه السيارة أهم إشي بالسنجل كاب إنه أنت تحسن البالانس تاعها، ما يكون كل وزن السيارة بالمقدمة تاعت السيارة. فهيك انت بتزيد الوزن تاع السيارة بحالة سويت اوفر جمب، قفزة صغيرة. انت يفضل دائما ينزلوا العجلات الخلفية قبل الامامية مشان ما يكون عندك يضرب مقدمة البيك اب. فهيك الامور تمام التمام. فالتعديل علمي وبقوة. ومن الامور اللي ايضا موجود على التعديل بالمحرك تاع السيارة موجود اويل كاتش كان، اللي هي مبخرة للزيت. فانت بتعرف هاي السيارة بتدوس اغلب وقتها بالبر، فانت من خلال هذه الدوسات بتصير في ابخره وزيوت تطلع يعني من المحرك تنتشر، حتى بتكون بالانتيك، ومن الانتيك ممكن ترجع تدخل على غرفه الاحتراق عند البساتين. فهاي الامور بتضر بالسياره، وبصير يعني ممكن يدخل اتربه من فلتر الهواء لا سمح الله، هاي الاتربه مع الزيوت وتدخل وتضر بالمحرك. فالاويل كاتش كان بتمسك كل هاي الابخره وبتحوشهم بهذا المكان. فانت كل فتره بتفضي هاي الاويل كاتش كان، انت بتحافظ على عمر الماكينه تاعتك، وان شاء الله بتعيش عمر طويل. الكل راح يحكي واو كل هذا التعديل كل هذا التزويد، السياره ليش ما انعملت انه تكون سوبر تشارج او تيربو؟ يعني كل هذا التعديل ليش ما انعملت سوبر او تيربو؟ الفكره الرئيسيه هاي السياره بيتم استخدامها كل يوم، فانت سياره عمليه جدا. الفكرة الرئيسية لما ما يكون في سوبر تشارج أو تيربو السيارة بتعيش عمر طويل وما بتخرب وبتستحمل حرارة وما عندك أي مشكلة. فلذلك صاحب السيارة هو بقول لك أنه أنا مبسوط بقوة السيارة. قوة السيارة تعتبر جدا ممتازة النسبة وتناسب مع حجم البيك اب. قوة هذا السيارة مع التعديلات اللي عليه 390 حصان على الانجن، فتعتبر ارقام جدا ممتازه نسبه وتناسب مع حجمه. وحش يمشي على عجلات. انتم بتشجعوا السوبر تشارج والتيربو ولا تنفس طبيعي؟ وما تسأل بموضوع الحرارة وأمورك طيبة؟ خبرونا رأيكم. لا يفوتكم تشاهدوا الحلقات السابقة لبرنامج سبيشال كار. من التعديلات اللي أيضا موجودة على السيارة نظام التعليق ماسات الصدمات كينج جولد إديشن. من أوائل السيارات اللي بالإمارات ركب عليها جولد إديشن من أول ما انشرت في عام 2017. فما شاء الله الله يبارك صاحب السيارة أول بأول بدفع صح وما ببخل على السيارة. المقاعد تحت السيارة هم نفس المقاعد الأساسية، ولكن تم تعديلهم وصاروا ريسنج سيتس. شايفين بالخواصر معمولين ومفصلين لحجم صاحب السيارة. الحمد لله حظنا حلو أنا وياه نفس الطول، فأمورنا طيبة الحمد لله. وموجود شايفين ريسنج سيت بيلت 4 نقاط. هدول الريسنج سيت بيلت مشبوكين على شاس السيارة. لا سمح الله أنت ضربت حادث على سرعة عالية جدا، الله يبعد الشر عن الجميع، شو بصير؟ إذا هم مشبوكين على الكرسي ممكن ينكسر براغي الكرسي
ويفلت السيت بيلت والكرسي وانت خلاص تطلع برا السيارة، تضرب، تتكسر، ممكن تموت لا قدر الله، الله يبعد الشر. ولكن لما يكون هدول الريسنج سيت بيلت مشبوكين على شاسي السيارة مستحيل يفلت. انت مهما شو صار معك بالحادث راح تضل انت مشبوك على الكرسي وملزق بشاسي السيارة. الله يبعد الشر عن الجميع ويبعد عنا الحوادث وشر السيارات، آمين. والسيارة طبعا من التعديلات الميكانيكية صارت عليها بالخلف انه عليها ريش معدلة بالكامل، مش انه قص او مقص، لا كل الريش معدلين بالكامل، تعديل اصلي علمي. وشايفين معي بالخلف هون في موجود زي قطعتين حمر، واحدة على اليمين واحدة على اليسار، بسوي وظيفتين. الوظيفة الاولى خزان للبترول، بيسعوا كمية بترول جدا ممتازة. والوظيفة الثانية بحالة لا قدر الله انت علقت فض البترول اللي فيهم جوا تنك البترول، وحطها زي أرضية عند العجل الأمامي تاع السيارة أو الخلفي اللي أنت معلق عليه، فأنت بتساوي قاعدة قوية صلبة إنه أنت تمشي بالسيارة بدون ما تغطس وتحفر بالرمل، فبتساعدك إنه تطلع من التعليقة اللي أنت معلق السيارة فيها. هذا الوحش بكل صراحة جبار بالبر. القاعدة رقم 1 في عالم الأوفرودينج للجميع. كل السيارات مهما كانت تعتبر سيارات جيدة بالأوفرودينج، ولكن في سائقين سيئين. هاي السيارة مجهزة بطريقة علمية جدا قوية إنه أنت تدخل فيها بالبر وما تعلق، عادي تقطع فيها الربع الخالي إذا أنت بتعرف تسوق. إذا أنت ممكن نجيب إحنا شخص ما بفهم بالبر، عمره ما ساق بالبر، بعلق بهاي السيارة بكل بساطة. إذا أنت محترف ما راح تعلق. فهي الفكرة الرئيسية. نفك حزام الأمان. أشرح لكم آخر ميزة بالسيارة. في هون مجمع في عدد من الأزرار للكشافات اللي حكيت لكم عنهم، وفي زر هون أنا بكبسه كبسة واحدة. نظام التراكشن كنترول بالكامل فصل بزر واحد، ما في أنا بضل أكبس على نفس كبسة التراكشن كنترول تاعت الشركة اللي هو أصلا ما بفصل 100%. أنا من خلال كبسة أون أوف بفصل أو بشغل نظام التراكشن كنترول. شو الميزة الموجودة؟ هاي مبرمج بطريقة علمية مع الكمبيوتر، مش إن أنا بشيل الفيوز من الفيوز بوكس، لا. لما أنا أفصل شو بصير؟ الباور ستيرنج راح يضل شغال معي، والاي بي اس اوكي انا هلا فصل لانه انا بدي افصله ما بدي اياه، لانه بدي التراكشن كنترول يفصل معي 100%. هلا انت لما تشيل الفيوز من البوكس وانت تفصل التراكشن كنترول من هون شو بصير؟ عادي الباور ستيرنج يفصل معك، يصير الستيرنج جدا ثقيل. فهذا البوكس مبني بطريقة علمية صح، مبرمج صح. شايفين؟ ثانية شغلت نظام التراكشن كنترول، فصلت نظام التراكشن كنترول. شايفين الموضوع جدا بسيط. والشغله الاخيره لعشاق السياره، وكلياتكم عارفين عشاق السياره، انه انت لما تيجي تفصل التراكشن كنترول جوا البر وتفصل الفيوز، لما انت تيجي تشغله بدك ترجعه وتمشي كم متر بعدين ترجع تفصله. في الموضوع جدا معقد. هاي احسن لك وخلاص، كبسه زر اون اوف. كل الشكر والتقدير لصديق العزيز حامد الدعور، هو صاحب هذا الوحش، هو يوتيوبر عنده قناة يوتيوب مختصة في عالم السيارات. شوفوا قناته لا تفوتكم، حامد الدعور. شكرا له. قدم لنا الموتر، سوينا لكم حلقة سبيشل لعيونكم. عندك سيارة سبيشل، عندك سيارة مميزة، اتواصل معي عبر حسابي على الانستغرام وإن شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك ونطلعها بحلقة سبيشل ويشوفوها جمهور عرب جي تي. نحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب جي تي. في أمان الله. هلا والله.